طبعا الفيديو ده انا هتكلم معاك فيه عن حتة مهلبية لونها جولد واسمها فيزا بنك مصر. حاجة كده من اللي هي عدى عليها زمن عشان احنا ممكن نشوف زيها تاني، وللأسف مش هتشوف زيها تاني. فيزا بنك مصر المشتريات هي اعلى مميزات موجودة عن تجربة في الفترة دي بالنسبة لي. وهقول لك المميزات تقدر تحكم بنفسك، بس قبل ما اتكلم معاك عنها عايز اقول لك لو تكرمت، لو الفيديو عجبك ممكن تعمل لايك وممكن تعمل شير، بس ما تنسانيش في الاشتراك لان بجد ده هيكون دعم ليا وانا مش هكبر غير بيك. بالنسبه لفيزا مشتريات بنك مصر، واختص النهارده الفيزا الجولد بتاعتهم، هي ليها عمليه سحب وشراء وسحب نقدي ومحلي ودولي وسداد بالجنيه المصري، وان انت ممكن تستخدم الحد بتاعها كله ال100% في السحب النقدي، وان انت ممكن تعمل اصدار لعدد ما لا نهائي من البطاقات الاضافيه، زائد ان انت ممكن تستخدم البطاقه من خلال شبكه الانترنت بتصل الى 56 يوم، واقل حد ادنى للسداد هو 5% من المشتريات الشهريه، والسداد بيكون من خلال مكن الاي تي ام او الايداع او كافه البنوك او طبعا انستا باي 24 ساعه في اليوم، وفي المطارات وفي الفنادق. يعني انت كده كده مش هينزل عليك غرامه. اما بالنسبه لعروض وتخفيضات هي موجوده في ارقى المراكز التجاريه. وحضرتك انا عايز اقول لك ان انت النهارده لو جيت تكلم العربي هتلاقي بيقول لك تعالى خد من عندي السخان عرض بدون رسوم، بدون فايده، بدون مصاريف اداريه. وبالنسبه لتطبيق برايس ليست سبيشال الموجود عليهم، ده عليه خصومات بتصل ل 11% من اماكن كتير جدا. اما بالنسبه لخدمات الرسائل النصيه بتاعتهم، هي بتجيلك لما تيجي تعمل عمليه شراء او ساعه الاصدار، او تجيب لك الستمنت الشهري وتوضح لك المبلغ اللي انت المفروض تدفعه من الحد الادنى. اما بالنسبه للبطاقه نفسها انت ممكن تستخدمها في ان انت تقسط عمليات السحب النقدي اللي خدتها والمشتريات على فتره بتصل ل3 سنين بعائد مميز جدا وعن تجربه. بس خليني اقول لك ان الفيزا دي انت ممكن تقسط فيها مع تجار كتير جدا متعاقدين مع البنك لمده 5 سنين بدون فوائد. ايوه بدون فوائد. وعلى فكره الفيزا دي انت بتاخد 2 نقطه على كل جنيه بتصرفه من مشترياتك المحليه او الدوليه، تقدر تاخدهم بونص او كاش باك ينزلوا في الكارت بتاعك تاني. وتقدر تستمتع ب 10000 نقطه ترحيبيه لما تصرف 1000 جنيه من الفيزا في اول 3 شهور من الاصدار بتاعها. خليني اقول لك ان كده المميزات لسه ما خلصتش.